السلام عليكم. هنحضر مع بعض النهارده وصفة كيك بخطوات بسيطة هتنجح معاكي من أول مرة إن شاء الله. معانا النهارده كيك القرفة من أحلى وأسهل وصفات الكيك اللي ممكن تعمليها، هشة جدا وطرية وقوامها كمان مظبوط. جربي معايا طريقة الكيك ده ومش هتبطلي تعمليه. يلا بينا نسمي بسم الله ونشوف المقادير. هنحتاج 4 بيضات، 3 كوبايات دقيق، كوباية زيت، كوباية لبن، كوباية ونص سكر، 3 معالق كبار من القرفة، معلقة من الفانيليا، وربع معلقة من الملح، ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر، وربع كوباية من الزبيب. هنجيب البولة ونبتدي نضيف البيض، ومعلقة من الفانيليا، وربع معلقة من الملح، ومعلقة من الخل بيعتبر محسن برضو للكيك وبيخليه طري وهش ولونه فاتح. هنبتدي نخفق المكونات دي كلها مع بعضها لمدة ما تقلش عن 10 دقايق لحد ما البيض يبقى قوامه زي ما حضراتكم كده هتشوفوا. ونقدر برضو نضرب الخليط ده كله في الخلاط، لو ما عندناش مضرب بيض نقدر نستخدم الخلاط، ما فيهاش اي مشكلة. كده خلاص البيض اتخفق معانا. هنبتدي نحط كوباية ونص من السكر. هنبتدي نخفق برضو تاني لغاية ما القوام يبقى فاتح معانا زي ما حضراتكم هتشوفوا كده. ده القوام اللي انا محتاجاه علشان السكر يدوب كويس برضو. وهنضيف كوباية الزيت، وعلى فكرة يا جماعة الزيت بيخلي الكيك يفضل طري لأطول فترة وبيساعده ان هو يبقى هش اكتر. واهم حاجة ان هو يكون برضو من غير ريحة، يعني الزيت يكون نوعه كويس. وهضيف كوباية اللبن. هكمل خفق، بس في المرحلة دي بعد ما احط كوباية اللبن مش هبالغ في الخفق قوي عشان الهواء ما يطلعش من الخليط اللي احنا عملناه ده. كده بعد ما حطيت السوائل كلها هبتدي ان انا اضيف الدقيق. دي اول كوباية هنخلها. هبتدي احط تاني كوباية. في المرحلة دي يا جماعة هستخدم الويسك، المضرب العادي اليدوي، عشان ما اخرجش الهواء من الخليط زي ما احنا شايفين كده. حاول احافظ على الهواء اللي جوه الخليط. ودلوقتي هضيف 3 كوبايات دقيق، ودي معلقة البيكنج باودر هنخلها برضو. لما بنخل البيكنج باودر برضو هو بيفرق في القوام بتاع الكيك، بيخليه هش اكتر. هبتدي ان انا اخلط اهو تاني. هكمل خلط، بس برضو احافظ على الهواء اللي جوه الخليط بتاعي. وكده يبقى وصلنا للقوام بتاع الخليط اللي احنا عايزينه، ده المطلوب. وهبتدي ان انا اقسم الخليط لجزئين قد بعض عشان اعمل جزء بالقرفة وجزء التاني يبقى بالفانيليا. ضفت 3 معالق القرفة على الجزء بتاع الخليط اللي هعمله بالقرفة، وهخلط برضو بس مش كتير لحد ما القرفة بس تمتزج كويس مع الخليط كله. وده القوام. وهجيب القالب اللي هخبز فيه الكيك وهدهنه شويه من الزيت وهرش فيه شويه برضو من الدقيق، وهبتدي ان انا اصب فيه الخليط بتاع الكيك